السلام عليكم. اناشد كل انسان نظيف، اناشد كل انسان شريف. والله ابني جاي يموت قدامي، والله العظيم ابني جاي يموت قدامي. اناشد مستشفى الكفيل، اناشد عبد المهدي الكربلائي، اناشد السيد احمد الصافي. والله جاي يموت قدامي، عنده انسداد بالشريان مال القلب. والقران صار لي 3 ايام ما نايم، والقران شوفوا حالته، هاي حالته. الله حبيبي، الله فيك بابا قلبي. اتمنى منكم واحد يجي يشوفنا، اتمنى واحد منكم يجي ينقذنا. والله تعبت، والحسين 3 ايام ما نايم، متاذي، الطفل متاذي، والله واصل للموت. انا حاليا بمستشفى الزهراوي ببغداد، مستشفى الزهراوي ببغداد. اتمنى تجون، اتمنى واحد ينقذ الطفل. والله عملية، يراد له عملية واسرع وقت، وهاي اليومين اذا ما صار له عملية راح يموت.